الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا من خيرسون إلى بروفاري وأوديسا وزابوروجي ثم عبر البحر الأسود إلى القرم ونوفوروسيسك. شهدت الساعات الماضية واحدة من أكثر ليالي الضربات المتبادلة كثافة بين روسيا وأوكرانيا. روسيا بدأت ليلتها بموجات من مسيرات جيران، ثم ظهرت المسيرات النفاثة في عدة ضربات. ما المقصود بالمسيرات النفاثة؟ شرحت عنها بفيديو خاص بالأمس، يمكنكم العودة إلى القناة ومشاهدته، ولذلك أشدد دوما على ضرورة متابعة كل ما أقدمه لكم من معلومات. كذلك استخدمت صواريخ كاش 35 باتجاه أوديسا قبل أن تتعرض منطقة خيرسون لموجات متتالية من القنابل الجوية الانزلاقية. وفي الاتجاه المعاكس شنت أوكرانيا هجوما واسعا على شبه جزيرة القرم، ثم امتدت الضربات إلى نوفوروسيسك، إلى أبرز نقاط هذه الليلة. كان هناك نيران في عدد من المنشآت في نوفوروسيسك. لكن قبل أن نذهب أبعد من ذلك، هناك قاعدة أساسية يجب أن نضعها أمامنا عند قراءة كل خبر. النيران الكبيرة لا تعني تلقائيا أن الهدف دمر. وفي تغطيتنا لهذه الضربات سنفصل دوما بين ثلاثة مستويات: الاستهداف، أي أن المعلومات المتاحة تشير إلى أن منشأة أو منطقة معينة كانت هدفا للهجوم. المستوى الثاني الإصابة، أي وجود أدلة أقوى على وصول الضربة إلى الهدف أو محيطه ووقوع انفجار أو نيران. المستوى الثالث حجم الضرر أو التدمير المؤكد، وهنا يمكن قول إما يكون هناك اعترافات رسمية أو صور أقمار صناعية تستعرض هذه الضربات والآثار التي حدثت. فيما يتعلق بما الذي استهدف وما الذي توجد أدلة على إصابته وما الذي نعرف بالفعل حجم الضرر الذي حق به، وهذا كله مهم بصورة خاصة في الفيديو. لأن الهجوم الأوكراني على نوفوروسيسك لم يكن وفق المعلومات المعلنة هجوما بمسيرات جوية فقط. زيلينسكي تحدث عن استخدام صواريخ نبتون ومسيرات من أنواع مختلفة، إضافة إلى أسلحة بحرية غير مأهولة. وفي الجهة الأخرى ظهر تطور روسي قد يكون أكثر أهمية من بعض الضربات نفسها: معلومات عن تجهيز بعض مسيرات جيران بوسائل حرب إلكترونية لمواجهة المسيرات الاعتراضية الأوكرانية. وهذا أمر يمكنكم إضافته إلى معلوماتكم عن تلك التي تحدثت عنها بالفيديو مساء أمس. إذا أمامنا قصتان في ليلة واحدة: هجوم أوكراني مركب يصل إلى واحد من أهم الموانئ الروسية على البحر الأسود، وفي المقابل روسيا توسع استخدام المسيرات والصواريخ والقنابل الانزلاقية، وربما تبدأ أيضا بتغيير طريقة حماية مسيراتها من الاعتراض. فماذا أصاب الطرفان بالفعل؟ وما الذي نعرف أنه تضرر؟ وما الذي لا يزال مجرد ادعاء أو مؤشر أولي؟ ولماذا قد تكون نوفوروسيسك وبروفاري وخيرسون أهم من مجرد عدد الضربات التي شاهدناها خلال الساعات الماضية؟ لنضع هذه الليلة على الخريطة ونبدأ أولا بالضربات الروسية. في خيرسون خلال ساعات الليل نفذت روسيا هجوما واسعا بمسيرات جيران اثنين على المدينة. وبحسب المعلومات تركز جزء من الهجوم على البنية التحتية للطاقة في منطقة دينيبروبيسكي، بالتزامن مع ضربات أخرى في منطقتي تافريسكي وفي الشمال. وبعد الهجوم ظهرت نيران في عدد من مواقع الإصابة. وهنا نطبق مباشرة المستويات الثلاثة التي تحدثنا عنها: لدينا استهداف للبنية التحتية للطاقة، ولدينا مؤشرات على إصابات ونيران في بعض المواقع. لكن الحديث عن إصابة محطة خيرسون الحرارية تحديدا بقي في التقارير الأولية ضمن دائرة الاحتمال. لذلك لا يمكن الانتقال مباشرة إلى المستوى الثالث والقول أن المحطة دمرت، أو حتى تحديد حجم الضرر فيها دون أي أدلة إضافية. وهذا هام جدا لأمرين: أولا لتبقى القناة أمامكم مصدر ثقة موضوعية، وأمر آخر كي تطبقوا هذه القاعدة في أي مكان تسمعون فيه هذه الأخبار. إضافة إلى ذلك، هذا التفريق سيبقى مهما في جميع المواقع التي سنمر عليها. ثم تغير نوع كقول السلاح فوق خيرسون. الهجمات لم تتوقف مع انتهاء موجة المسيرات.
خلال ساعات الصباح بدأت روسيا باستخدام القنابل الجوية الانزلاقية باتجاه محيط خيرسون وتشيرنوبايفكا، وبحسب التحديثات الميدانية سقط ما لا يقل عن 10 قنابل انزلاقية خلال نحو 50 دقيقة، وكان معظمها باتجاه تشيرنوبايفكا شمال غربي خيرسون. وإن كنتم تذكرون حين قلت لكم فيديو موضوع القنابل الانزلاقية الروسية، قلت لكم كل دقيقة أو كل 5 دقائق هناك قنبلة انزلاقية تسقط في أوكرانيا من خلال روسيا، وبالتالي هذا المعدل نفسه انطبق على خيرسون اليوم، أي أننا أمام انتقال خلال ساعات قليلة من هجوم بالمسيرات إلى موجات متتالية من القنابل الجوية الانزلاقية، وهذا يفرض نمطين مختلفين من الضغط على الأوكران. فالمسيرة يمكن رصدها واعتراضها خلال مسار أطول نسبيا، أما القنبلة الانزلاقية فتطلق من طائرة خارج أو قرب نطاق الدفاع الجوي، ثم تتجه نحو الهدف بسرعة أعلى وفي نافذة زمنية أقصر، وهذا يجعل الضغط على خيرسون لا يعتمد على سلاح واحد. لكن خيرسون لم تكن محور الضربات الروسية الوحيد. بروفاري، ننتقل إلى مقاطعة كييف. تعرض بروفاري خلال يوم لعدة موجات من مسيرات من طراز جيران 4 وجيران 5 النفاثة وفق المعلومات. وطبعا يمكنكم العودة إلى الفيديو السابق الذي تحدثت فيه عن معلومات خاصة عن هذه المسيرات. هذا الفيديو كان بكامله عن هاتين المسيرتين. وفي إحدى الموجات كان هناك أيضا 10 مسيرات تتجه نحو المنطقة، ثم ظهرت صور لنيران في منشأة تخزين بعد عدة ضربات، ومرة أخرى كان هناك أيضا يكون قول ضربات مكثفة باتجاه هذه المنشأة، لكن لا يمكن التأكيد أن المنشأة كانت قد تعرضت لضرر كامل. ما يلفت الانتباه أكثر هو نوع المسيرات المستخدمة. منطقة بروفاري خلال الفترة الأخيرة تعرضت بصورة متزايدة لهجمات بالمسيرات النفاثة بدل الاعتماد فقط على جيران اثنين، وقد شرحت الفرق بينهما، وهذا يقودنا إلى تطور سنعود إليه بعد قليل. كيف تحاول روسيا التعامل مع شبكة المسيرات الاعتراضية التي طورتها أوكرانيا. لكن قبل ذلك هناك ضربة أخرى جنوبا في اتجاهات أوديسا، مسيرات ثم صاروخ. في أوديسا كان هناك مسيرات استهدفت المنطقة من طراز جيران 2 وجيران 4. بعد ذلك استخدم صاروخان من طراز كاش 35. الروس قالوا أنهم استهدفوا مستودع وقود في ميناء أوديسا، وأنه كان يستخدم في إمداد القوات الأوكرانية، وهنا من الضروري المحافظة على السيطرة. وفي زابوروجي الضربات أظهرت يمكن قول كان هناك آثار لها ضربات بمسيرات من طراز جيران 4 على مركز إبيك سنتر. وفي مناطق أخرى من أوكرانيا تحدث كان هناك عمليات من ضربات مختلفة متوسط المدى استهدفت مواقع ومنشآت مختلفة، قاطرات، منشآت مرتبطة بالغاز، مستودع لوجستي، ومنشآت مرتبطة بالوقود، إلى جانب يمكن قول أماكن تستخدم لتشغيل أو تخزين المسيرات الأوكرانية. وبالتالي كما تلاحظ. وفيما يتعلق بالضربات باتجاه البحر الأسود، بينما كانت الضربات مستمرة داخل أوكرانيا، كانت أوكرانيا تنفذ بدورها هجوما واسعا في الاتجاه المعاكس. البداية من شبه جزيرة القرم، ضربات باتجاه سيفاستوبول وبلاكلافا وبخشياراي وساكي، وبحسب المعلومات الأولية كانت الضربات مزيجة من عمليات اعتراض وإصابات. كما وردت تقارير عن انقطاع الكهرباء في بعض أجزاء شبه الجزيرة خلال الضربات. لكن الهجوم لم يتوقف في القرم. الجزء الأهم من القصة ظهر على الجانب الآخر من البحر الأسود في نوفوروسيسك. خلال الليل تعرضت إلى هجوم أوكراني واسع، وهنا تصبح القصة أكثر أهمية، لأنها ليست مدينة ساحلية عادية، إنها أحد أهم المراكز الروسية على البحر الأسود، وتجمع في منطقة واحدة بنية مرتبطة بالطاقة والحبوب والشحن والسكك الحديدية، إضافة إلى وجود بحر روسي. وبعد الهجوم كان هناك حرائق في عدة مناطق، منها منطقة محطة شيشخارس النفطية، منشآت السكك الحديدية، منطقة مرتبطة بتخزين أو مناوئة الحبوب، ومنشآت للشحن.
وأيضا ظهرت بعض المعلومات عن نشاط وضربات في محيط المنشآت البحرية الروسية، لكن يجب قراءة الأمر بدقة عالية. رصد النيران كما قلنا لا يعني أن هناك أضرارا عسكرية، وبالتالي ربما حريق سقط على شجرة، ربما سقط في مكان مفتوح أو في مسيرة تسقط في مكان ما فتندر عن النيران. وبالتالي نعود إلى المستويات الثلاث. هناك مناطق نعرف أنها استهدفت، هناك مواقع توجد مؤشرات على حدوث حرائق فيها، لكن المستوى الثالث أي حجم الضرر أو التدمير يحتاج إلى صور أو بيانات لاحقة. ويمكن قول هذا يعطي أهمية إضافية في نقل الخبر لحضراتكم، في نقل المعلومات. وفيما يتعلق بما استخدمت أوكرانيا خلال هذه العملية، فقد أعلن زيلينسكي أن أوكرانيا استخدمت في الهجوم مزيجا من الأسلحة. تحدث عن صواريخ نبتون المجنحة وعن مسيرات مختلفة من عدة أنواع، إضافة إلى وسائط بحرية غير مأهولة. وإذا كانت هذه الوسائل قد استخدمت بالفعل ضمن العملية نفسها، فنحن نتحدث عن مجرد إرسال سرب كبير من المسيرات، بل عن هجوم متعدد الوسائط. وهذا يغير المشكلة أمام الدفاعات الروسية. فالمسيرة الجوية تأتي من محور، الصاروخ المجنح يمتلك سرعة وخصائص طيران مختلفة، والوسيط البحري غير مأهول يضيف ضغطا يأتي من مستوى سطح البحر. وبالتالي يصبح على منظومة الدفاع مراقبة الجو والساحل والبحر في الوقت نفسه. وهنا يصبح السؤال: هل الهدف من استخدام هذا المزيج زيادة القدرة التدميرية فقط، أم أن الهدف هو تشتيت منظومة الدفاع وإجبارها على التعامل مع عدة أنواع من الأهداف في اللحظة نفسها؟ هذه أسئلة مفتوحة. ولكن لماذا نوفوروسيسك تحديدا؟ قلت لكم منطقة هامة للغاية، مركز اقتصادي كبير، وأصبحت ذات أهمية متزايدة لوجود البحر الروسي، مع استمرار تعرض منشآت في القرم لضربات. وهذا يخلق معضلة جغرافية. كلما ازدادت أهمية نوفوروسيسك باعتبارها منطقة أكثر بعدا عن أوكرانيا مقارنة ببعض القواعد في القرم، ازدادت قيمتها كهدف للأوكران إذا تمكنت الأسلحة الأوكرانية من الوصول إليها بصورة منتظمة. فهل الأوكران أصبحوا قادرين على ممارسة ضغط متكرر على نوفوروسيسك، أم أن هذه العملية تبقى هجوما واسعا يصعب تكراره باستمرار؟ الإجابة تحتاج إلى مراقبة الأسابيع المقبلة، وهنا أنا وأنتم سنراقب كل هذا. لذلك تأكدوا من الانضمام للقناة، متابعة كل جديد، مشاركة الفيديوهات يستفيد الأصدقاء. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، ورجاء لا تنسوا دعم القناة لتكونوا جزءا من نجاحها واستمراريتها ونقل الحقيقة فيها. طبعا هناك زر أسفل الشاشة الانضمام لمجموعة القناة على اليوتيوب لدعمها ماديا، وزر آخر مكتوب ثانكس أو شكرا أيضا لدعم القناة ماديا. شكرا لكم دوما على كامل دعمكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.